اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، مرحبا بكم عند محل جوهرة لتجهيز العرائس. نديروا جولة عنده كاملة، نشوفوا العروض اللي راهم موفرها والسلع جديدة اللي وفرها لكم من غدوة صباح ان شاء الله. هذه العروض تبدا من السبت صباحا. شوفوا جاب جديد في العباية، في القفطان، في الروبيت هكا تاع مناسبات، كاين ثاني solde في الروبيت demi-manches. المهم المحل راه في بلعلة. شوفوا الطريق تاعو اللي تخرج البروند توالو cosmétique، هذا تكملوا منها طول تخرجوا على بروند على عطارة القادسية. هذا هو المحل، اكيد فاتحين من السبت الخميس. مرحبا بكم، اكيد عندهم توصيل ثاني للولايات. اللي يحب تتواصل معاهم ولا يتصل في رقم الهاتف مباشرة يكوموندي، يبعث لكم الولاية ولا المكان اللي راكم فيه. بسم الله، شوف جاب تشكيلة جديدة تاع القفاطن. قفاطن كاين 500، 600، 700، الاسعار في متناول الجميع، اقل من المتناول يعني. les robes ثاني جاب الطرز، des perles هكذا محرجين، complet تاع مناسبات. كاين هذه تبل، هذه عجبتني الروب هذه، باهيه باهيه، اكيد كي تلبس تبان خير. جاية فيها les couleurs، جاية فيها ورده هكذا في كتف، وكتف الاخر يجي كيما شفتوه الفصاله تاعها. شوف قفاطن ثاني عنده اشكال انواع، خفاف وثقيل، تاع les dames وتاع البنات، تاع العرايس، تاع المخطوبات. عنده بزاف الرشمات يعني في القفاطن، وكل قفطان تشوفوه راه فيه les couleurs تاعو، تسمى اي حاجة راكم تشوفوا فيها هنا فيها les couleurs. نرجع ايضا les robes هذو تاع المناسبات. شوفوا شو مليح، اللي عندها قهوة، اللي عندها عرضه، هذو مناسبين جدا. شوفوا هذه jaune، bleu nuit، ال vert، mauve. ال bleu ciel، beige، هذه ال bleu roi. كاينه ايضا ثاني هكذا في ال vert. شوفوا ذي وش باهيه ال vert ثاني. هادو اسعارهم تختلف، 500، 600، 400، 700، كل موديل على حساب la charge تاعو يعني. شوفوا ثاني هذا ال noir وش باهي، عجبني هذا ال noir يهبل شيك. شوفوا ثاني les modèles هذو تاع القفاطن، قلت لكم اي موديل فيه les couleurs. la robe ثاني باهيه تهبل، اللي عندها مناسبة، هادو هما روبات مناسبين، soit كيما نقولوا chargé، soit simple، soit تاع ال coton، soit تاع l'importation، على بعضهم كامل، ما بقاتش يعني كمية كبيرة. المهم واش كاين كامل راهم 250 على بعضهم. الروبات اللي من فوق كامل demi-manches qualité باهيه هكذا. شوفوا في ال tigre هذه ثاني. المهم كامل 250، هادو الموديلات كامل راهم 250. كاين ايضا من الصواري، شوفوا الصواري الطويلة تبدا من مليون، اغلى موديل ب 1500. هذو راهم تاع l'importation. واللي يحب صواري كيما نقولوا midi من 550 وروح، اغلى موديل يدير 700. سما الاسعار تاع الصواري في متناول الجميع، surtout كيما هذه شوفوا تهبل 1300، تشريوها بلا cape يحسبها لكم بمليون يعني. ثاني السعر في المتناول ونوعية مليحة، ما تلقاوش يعني بالسعر هذا. اللي يحبوا حاجة هكا في المتوسط، السعر تاع الناس كامل. شوفوا هذه ال noir تهبل ب 550، عجبتني بزاف هذه. كاين هكذا، كاين midi، كاين هكذا ثاني midi بال cape، هاوليكم من 500 وروح، هادو 500، 600. كاين هكذا، كاين des ensembles هكذا. شوفوا القفاطن ثاني كاين من 600 اغلى موديل حتى 750، ولا les couleurs كاينين و les tailles كاينين. شوفوا هذو روبات تاع مناسبات، هاهم تاع قهوة، تاع طريق، تاع هكذا. هادو كي يتلبسوا ما يبانوش شنو هما يعني. شوفوا ذو ال vert واش باهيه، cache-cœur الفصاله تاعها باهيه، تجي تهبل في لبسها. كاين ثاني هكذا، كاين في الموف، كاين في ال jaune، وكاين في ال bleu roi هكذا. وهذوك اللي من فوق ثاني تاع 250. نرجعوا للعبايه تاع دبي. شوفوا العباية تاع دبي عنده من مليون ل 1300، وعنده عبايات locales يديروا 650، 600، على حساب نتوما مقدوركم، تحبوا local تحبوا l'importation. عباية دبي راكم تعرفوا نوعية ممتازة، واقفين محرجين يعني كيما يقولوا كيما يحب الخاطر. شوفوا كاين ثاني منا côté تاع سواري، هذيكم هذو العبايات تاع 250. هذو وموديلاتهم كاينين بزاف وراهم مش حاطين كلش. العروض هذه تبدا من غدوه الصباح ان شاء الله حتى لنهاية السلع. شوفوا القفاطن ثاني تاع مهيبة ولا تاع مناسبة تاع خطوبه، شوفوا تلقاو فيهم الالوان بزاف. شوف العبايات يهبلوا يهبلوا. شوفوا ال vert، شوفوا ال beige، ال noir. كاين هكذا، كاين لي chargé بزاف، كاين لي simple، على حساب واش راكم حابين. والروبات هذا ثاني فيهم les tailles وفيهم les couleurs. شوف جاية évasée هكذا محرجه كامل من فوق ومن تحت. كاينه هكذا في ال vert، كاينه في الموف، في ال rose، في ال bleu. نرجعوا ل côté العبايات. شوفوا العبايات كاين في local وكاين تاع دبي. تاع دبي اسعارهم بين 1,13 مليون، وتاع local اسعارهم 650 فقط. تسمى اللي حابة عباية local 650 تجيبوا حاجة يعني روعه عنده، واللي حابة تاع دبي هاو سعرها كاين 1,000,000، 1100، 1200، نظن اغلى واحدة 1300. les modèles راكم تشوفوا كاينين. الصواري ثاني في ال midi يبدا من 500 الف، راه متوفر من 500 700. شوف هادو les modèles تاع الصواري اللي راهم dispo عنده. هذه العباية ثاني شوف فيها محرجه كامل ما شاء الله، خرجت تهبل تهبل. شوفوا ايضا اللي يحب ال noir في ال noir، هي جاية perlé complet mais noir في ال noir. وكاينه ثاني هكذا noir في ال doré، كاينه بيج في البيج. كاينه noir في ال doré هكذا. الفصاله تاعهم تجي évasée، سما مع في لبسهم مريحين، وفيهم les tailles، فيهم les couleurs تاعهم. كاين اكيد موديل اللي معاهم خماراتهم، هما اغلب الموديلات تجي معاهم خمار يعني. اكيد صاحب المحل يرحب بكم وقال لكم ما تنساوش تجيو وتزوروه، اللي عجبتها حاجة اكيد راح يساعدها قد ما يقدر يعني. يقولوا له فقط جيناك من عند روزا راح يتهلا فيكم ويقوم بكم. والتوصيل راهو كاين لكل الولايات، و même كي تشريو حاجة سواري ولا تجيكم كبيرة ولا هكذا، عنده خياط يعني يتعامل معاه spécial، يرجعها لكم ويطيها لكم، يقلبها لكم قدكم مع عباية ولا سما عندهم خياط يتعاملوا معاه تاع يطي لكم الحاجة سوا في الطول سوا في العرض، يضبطها لكم على مقاسكم بالضبط. اخر la vidéo ان شاء الله نحط لكم تصويره تاع اللي فيها ارقام الهواتف و la page تاع صاحب المحل. طلعوا له la page، abonnez له في la page، عودوا شوفوا مين ذاك راهم يحط لكم live ولا ستوريات في les pages تاعهم. وهذا ما كان، نتمنى الجولة تكون عجبتكم. مرحبا بكم عند جوهره لتجهيز العرائس. شوفوا الله يبارك العبايات يهبلوا يهبلوا. les robes soirée كاين في ال midi وكاين طوال، قلت لكم يبداو من 500 وروح على حساب الموديل. شوفوا ثاني الموديل هذو واش باهيين. كاين هذو اللي جايين معاهم شغل style cape في ال blanc في ال noir. وكاين هكذا اللي يجيو شوي طوال، وكاين طوال. هذو ارقام هواتف صاحب المحل 066 46 74 80، اللي يحب يتواصل معاهم مباشرة.